اهلا بيكوا اولى ثانوي. اول درس عندنا في الفيزيكس اللي هو اللينير مومنت. ده مقدمة على نيوتنز سكند لو. المومنتوم اللي هي البي ال دي عبارة عن product of mass and velocity. طبعا اللينير مومنتوم اهي اللي هي البي ال it's the product of velocity and mass of object. طبعا بتبقى vector quantity عشان الفيلوسيتي بتبقى vector. يبقى اذا الميجرنج يونت بتاعتنا الماس بالكيلوجرام والفيلوسيتي بالمتر بير سكند، يبقى كيلو جرام دوت متر بير سكند. الدايمنشنال فورمولا بتاعتي هتبقى MLT نيجاتيف 1. تمام. هنكمل. يبقى دي المومنتم. المومنتم دي مقدمة زي ما قلت لكم للنيوتنز سكند لو. النيوتن سكند لو بيقول لنا ايه؟ بيقول لنا ان الفورس act on object to change its state، يا اما rest or motion لازم تعمل change في ال state of object، بتبقى عبارة عن change of linear momentum. change of linear momentum دي معناها ان الفورس هتبقى equal دلتا بي over دلتا تي. اهو نرجع تاني للمومنتم. يبقى الفورس هتبقى equal دلتا بي over دلتا تي. دلتا بي اللي هي دلتا ام في over دلتا تي. يبقى اذا الفورس هتبقى equal ام اي، لان دلتا في اوفر دلتا تي هي الاكسلريشن. عشان من كده جت الرول بتاعت ان الفورس ايكوال ماس باي اكسلريشن اللي هي نيوتن سكند لو اهي. ان الفورس ايكوال ماس باي اكسلريشن. اليونت بتاعت الفورس حاجة اسمها نيوتن. اليونت بتاعت الفورس اللي هي ايه؟ النيوتن. النيوتن بقى هتساوي ايه لو طلعناها من هنا؟ اهي هتساوي الماس بي الكيلو جرام والاكسلريشن دوت متر بير سكند. اوكي، باور 2 طبعا عشان الاكسلريشن متر بير سكند باور 2. يبقى النيوتن هيبقى equivalent ليه كيلو جرام متر بير سكند باور 2. الفورس هنا بتتقاس بحاجة اسمها النيوتن. بتتقاس بحاجة اسمها ايه؟ النيوتن. يبقى النيوتن دي هي الايكويفالنت لكيلو جرام متر بير سكند باور 2. الفورس هنا يا جماعة اهي. الفورس النيوتن هنا ايه هي؟ هي الفورس act on object of mass 1 كيلوجرام to accelerate it 1 متر بير سكند. لما اجي اعرف اليونت بقول ان دي ب1 دي ب1 دي ب1. معنى كلمة يونت يعني واحدة او وحدة. يبقى اذا النيوتن it's the force act on object of mass 1 كيلوجرام to accelerate it 1 متر بير سكند. اوكي. طيب لو انا عندي object affected by forces type of forces زي كده، يعني affected by F1 F2 F3، يبقى ال F moving هنا ال total summation of force هتبقى equal F1 plus F2 plus F3. ودايما ال acting force بتبقى opposite direction to ال friction force. ال acting force بتبقى opposite direction to friction force. اوكي. طبعا هنحل problems بعد كده. بنشرح الأول بعدين نحل problems. بعد كده بيقول لي الفرق ما بين الماس والويت. ان الماس بتبقى the resistance of body to change its velocity، هي مقاومة الجسم عشان يغير السرعة بتاعته، او it's the constituent of material دي الماس مكونات المادة. الويت هي attraction force، يبقى الويت دي عبارة عن force. يبقى لما واحد يقول لي ان الويت بتاعه 60 كيلو جرام ده كلام غلط فيزيكال يعني. لا، دي الماس بتاعتي هي اللي 60 كيلو جرام. يبقى معنى كده ان الماس هي
resistance of the body to change its velocity. But weight is the force of the Earth's gravity acting on the body. يبقى الويت عبارة عن force. بالتالي الماس هتبقى scalar quantity، الويت هتبقى vector quantity. اليونت بتاعت الماس كيلو جرام طبعا أو جرام أو طن، لكن اليونت بتاعت الويت هتبقى نيوتن. بالنسبة للماس هتبقى constant everywhere، يبقى في أي مكان الماس بتاعتي ثابتة، لكن الويت affected by place، عشان كده بنقول إن الويت is vector quantity. كمان الماس بتبقى fundamental، لكن الويت بتبقى derived، عشان كده الويت بيبقى m by g. لكن الماس من النيوتن سكند لو بقول ان هي force divide او over الاكسلريشن. دي الكومباريزون ما بين الماس والايه والويت. او فهمنا كده ايه الفرق ما بين الماس والويت؟ يبقى ما واحد يجي يسالك كده يقول لك وزنك قد ايه، اقول له لا دي الماس بتاعتي هي اللي كذا كيلو جرام، 50 60 70، لكن وزني يبقى بضربها في الجرافيتي اللي هي ماس باي جرافيتي، تطلع بقى 500 1000 زي ما تطلع بالظبط. ده الفرق بين الماس والويت. يبقى زي ما بيقول لنا هنا اهو ان الويت of the body changes from one place to another on the earth's surface. طبعا اكيد الويت بيبقى اكبر من الماس. في عندنا بروبلم اهي، بيقول لي a force of 24 Newton act on a body of mass 5 kilogram that move in a horizontal surface at acceleration of 3 meter per second. عايز الفريكشن فورس. عايز الفريكشن فورس. احنا قلنا هنا ادي الفورس اهي اللي بتأثر اللي هي 24، لكن الاوبجكت هنا الماس بتاعته كام؟ 5 والاكسلريشن بتاعته 3، يبقى الفورس اللي هيتحرك بيها هتبقى كام؟ 5 باي 3 اللي هي 15. دي الاكتنج فورس على الاوبجكت اللي هي الماس باي اتس اكسلريشن، يبقى 5 باي 3 ايكوال 15. لكن الفورس اللي انا باثر بيها كام؟ 24. باقي الفورس راح فين؟ هيستوليك او كونسيومد في الفريكشن فورس. عشان كده لما اجي اجيب الفريكشن فورس هتبقى عباره عن التوتال فورس او النت فورس او الموفنج فورس اللي هي 24 ماينس 15 اللي هي الاكتنج فورس هتبقى 9. تاني يبقى انا عندي فورس 24 نيوتن act on a body of mass 5 كيلو جرام، بتتحرك فيه horizontal surface والاكسلريشن بتاعي 3 متر بير سكند. فعايز الفريكشن فورس، يبقى الفريكشن فورس هتبقى او الاف موفنج هتبقى الاكتنج فورس ماينس الفريكشن فورس. الاف موفنج هنا 24، الاف 1 اللي هي الاكتنج فورس هتبقى 5 باي 3 يعني 15، يبقى الاف 2 هتبقى عبارة عن 24 ماينس 15 هتطلع 9 نيوتن. اوكي. هنا if a body of mass is if the mass of the body is decreased to half and the acting force reduced to quarter، يبقى الاكسلريشن. تاني هنا بيقول لي الماس decreased to half اهو، والاكتنج فورس reduced to quarter قلت للربع، يبقى الاكسلريشن هتبقى كام؟ الاكسلريشن فورس على الماس، فورس اوفر الماس. الاكسلريشن هنا هتبقى ايكوال الفورس قلت للايه اهي كوارتر، يبقى 0.25 او 1 over 4 فورس ديفايدد الماس اللي قالت لي الهاف ديفايدد 0.5 هتطلع لي 0.5 acceleration. يبقى ال A2 هنا هتبقى نص ال A1. اوكي. في اي مشكلة يا جماعة؟ دي بالنسبة للمومنتوم والنيوتنز فيرست لو اللي هو اول درس عندنا. هنشوف examples تانية.
على النيوتن سكند لو. احنا قلنا الفورس هنا بتبقى ماس باي فورس بتتناسب مع الاكسلريشن. عايزين نجيب البروبلمز اهي. يبقى الفورس عبارة عن ماس باي اكسلريشن. ماس باي ايه؟ اكسلريشن. البروبلم تانية. الفورس ماس باي اكسلريشن، الماس عندي ب 22، عايز الاكسلريشن. يبقى الاكسلريشن هنا هتبقى ايكوال فورس اوفر الماس. يبقى الاكسلريشن هتبقى 15 على 5 هتبقى ايكوال 3. How much force applied to an object of mass 5 kilogram accelerated by force of rate 2 meter per second power 2. اوكي. يبقى ده التاني. يبقى الفورس ماس باي acceleration، عندي الماس وعندي الاكسلريشن، يبقى فورس 2 باي 5 هتبقى 10. طبعا دي حاجات بس ايه سهلة، مجرد warming up. هنا بيقول لنا a ball of mass 250 gram. The ball is kicked and this applies a force of 15 Newton to the ball as shown in the diagram. How much does the ball accelerates by in the direction of the kick؟ برضو الفورس ماس باي acceleration اهي زي بنحلها. يبقى الاكسلريشن هتبقى فورس على الماس، يبقى الفورس قد ايه على الماس. بس طبعا لازم احول هنا الماس لكيلوجرام، يبقى divided 1000 هتبقى 0.25 دي الماس. يبقى الفورس ب 15، يبقى 15 over 0.25 هتطلع لي 60 متر بير سكند باور 2. دي الفورس والاكسلريشن. هنا بيقول لنا a force of 30 نيوتن وهنا 55 نيوتن. An object has forces of 30 نيوتن و 55 نيوتن. Apply the force act on the opposite direction to each other as shown in the figure. يبقى عايز الاكسلريشن to the left هتبقى 0.5، عايز الماس of the object. يبقى انا هستخدم هنا اجيب الفورس الاول، هم عكس بعض. يبقى 55 minus 30 اهي هتبقى 25. 55 minus 30 هتبقى 25. بعد كده استخدم الرول ان الفورس ماس باي اكسلريشن، يبقى الماس equal force over الاكسلريشن. الفورس اللي هي 25 over الاكسلريشن اللي هي 0.5 هتطلع 50 كيلو جرام. دي الماس اللي عندنا. بيقول لنا هنا swimmer of mass 48 kilogram uses her legs to push herself away from swimming pool wall applying force of 280 newton. The water that the swimmer accelerates through applies 160 newton force. هو كان وزنه 48 والاكسلريشن طلعت الفورس اللي استخدمها 280. بعد كده بيقول الووتر the swimmer accelerates through applies 160 newton in the opposite direction so that in the acceleration. عايز الاكسلريشن through the water. هجيب النت فورس يبقى 280 minus 160 هتطلع لي 120. دي النت فورس. النت فورس يبقى الاكسلريشن فورس اوفر الماس يبقى 120 اوفر الماس اللي عندي اللي هي 48 هتطلع 2.5. اوكي يا جماعة. دي اكزامبلز تانية على النيوتنز سكند لو.
other examples. في حد عنده أي سؤال؟